السلام عليكم شباب. هاي ليش يعني ليس هناك اي مشتركين؟ تضغط like، كل ما راح يروح من حياتك. نوب هذا بدأ شباب، والله كل ما راح يروح، بس حط لي like، بس حط لي تحت امك. شو مقصر وياك؟ ها، اريد افتهم شو مقصر. شوف كم فيديو، انت اسكت يا حمار، بس شوف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 10 فيديو. ترى راح تتحاسب بيوم، راح تتحاسب بيوم القيامة. حط لي like، تحاسب بيوم القيامة، رب العالمين يحاسب. والله العظيم إذا ما تعطين like راح تتحاسب بيوم القيامة، وأنا مسؤول عن كلامي. وإذا ما طلع ما تتحاسب، أنا كنت أجي البيت وأكتب. ليش يعني ليش؟ تعطين like، والله العظيم وقت ما يروح منك. حط لي like، حط لي like يا أخي، حط لي like. والله أنا تعب على القناة، أنت تجي ما تحط لي like. تحت أمك حط لي، تحت أمك، ما أريد أحلفك، بس حبة حبة حتى قمت أبكي. تحط لي like تحت أمك، كل شوي راح يروح من قناتي منك. حط like، راح تتحاسب بيوم القيامة. لا تحط لي like، راح تتحاسب بيوم القيامة. bye، راح تتحاسب.